وقال السفير علاء يوسف المتحدث باسم رئاسة الجمهورية إن وزير النقل أوضح أن المؤشرات المبدئية تفيد بأن حادث التصادم يرجع لاستمرار اعتماد تشغيل السكك الحديدية على العنصر البشري وعدم تطوير بنيتها الأساسية منذ عقود، وهو ما يفسح المجال لوقوع مثل هذه الحوادث حتى الآن. كما أشار الوزير إلى أنه تم إيقاف عدد من مسؤولي التشغيل على شبكة السكك الحديدية منطقة غرب الدلتا والمنطقة المركزية عن العمل إلى حين الانتهاء من التحقيقات الجارية، بالإضافة إلى التحقيقات الجارية مع سائقي القطارين. وأضاف المتحدث الرسمي أن الرئيس شدد على أهمية الإسراع خلال الفترة القادمة من عملية تحديث وتطوير شبكة السكك الحديدية على مستوى الجمهورية وبنيتها الأساسية، والتوسع في نظام الإشارات الكهربائية بما يقلل من الاعتماد على العنصر البشري ويسهم في الحد من تلك الحوادث ويعزز من إجراءات سلامة الركاب. كما أصدر رئيس الجمهورية توجيهاته بتشكيل لجان فنية لتقييم عمليات الصيانة وتحديد الاحتياجات من قطع غيار الوحدات المتحركة والبنية الأساسية.